شو هاد؟ مأمون بيك طلب ايد حماتي؟ ايه ابن عمي، هو حاكي قدام الشيخ عبد العليم، والشيخ عبد العليم خبر ام زكي، وام زكي خبرت امي. بسيطة يا شيخ عبد العليم، لكن بتعرف انه مأمون بيك طلب ايد حماتي وما بتخبرني. وليش بده يخبرك ابن عمي؟ مو بدك امي توافق بالاول؟ ليش امك ما لها موافقة؟ لا ما أنا موافقة. ايه ما بصير توافق، هيك المرأة الأصيلة بتضل وفية لجوزها طول العمر. ايه ابن عمي، وهي هيك عم تقول. بري عليكي يا مرت عمي، والله كبرتي بعيني كثير. صبوا شاي. الله يسلم هالديات يا مو، ايش هو الطبخة هي؟ صحتين وهنا تقبرني. على قلبك. طبخة لأمي طيب ما هيك؟ ايه طيب كثير، يسلموا ايديكي مرت عمي. الله يسلمك لعيوني. من بكره بدي اياكي تفوتي على المطبخ، من بكره بدي اكل من طبخك. ها؟ يطول بالك عليها يامو، رأسها بدك تاكل من طبخها. معلوم يامو معلوم، لازم هي اللي تطبخ وتنفخ وتعمل كل شيء وانت تعدي وترتاحي. ايه مرت عمي، نحن بدنا اياكي مبسوطة ومرتاحة، وانا بشتغل كل شيء. الله يرضى عليكم. شو بدي انا لك ابني غير شوفك مرتاح ومبسوط انت واخواتك. الله يديمك فوق راسنا يا مو، انت بركة هالبيت. يا مو الله يرضى عليك، هلا بس تخلص اكل وديني لبيت ابو حاتم، وعد نسوان الحارة نلتقى هنيك مشان نشق على مرت خالك ابو شهاب، ولي على قامتي مدري شو صاير لها الشريفة. عملت لك اطيب صحن بيض مقلي وصحن مسبح وصحن فول على كيفك يا ابي. الله يعطيك العافية، كله نعمة كريم. صحة وهنا يا ابي، صحة وهنا. تفضل. دخلك، انت مسافر الرياض اختك زهرة؟ ان شاء الله بكره يا ابي. والله كل السفر على طرابلس مو عاجبتني. الله يصلحك يا رياض، شو بياخدك على طرابلس؟ يعني شو بيصير لو بيبقى هون بالدكان؟ شغله منيح وماشي حاله. معليش يا ابي خطي، رياض اخر فترة شغله هون ما كان زيادة، خليه يروح يجرب حظاته بطرابلس. شرف يا ابي. أه؟ الله يوفقهم ويرزقهم. أنا بدي أعرف ليش رافضة الجواز من مأمون بك. لك يا أم زكي لا تفهميني غلط، أنا مو رافضة الجواز من مأمون بالذات، أنا رافضة الجواز من أصله. وليش بعدين؟ يي علينا، شو بدنا أم زكي؟ أنت عم تسألي هالسؤال؟ أنت بتعرفي إنه قديش إجاني عرسان بعد المرحوم أبو توفيق ورفضتهم كلياتهم. عليك شو كذابة، والله ما شفت إجاكي ولا عريس من بعد ما مات المرحوم. أم زكي، هلا أنت عن جد نسيانة ولا عاملة حالك عم تنسي قصدها؟ هلا قيمينا من سيرة العرسان اللي تقدموا لك، أنا جاية مشان مأمون بيك وبس. لا مأمون ولا غيره، يحرم علي رجال بعد أبو توفيق الله يرحمه. وها مصيبة، هلا رافضة جوازك كله مشان أبو توفيق؟ إيه راح له 100 سنة شبه. ايه علينا لك يا أم زكي، الوحدة منا بتجرب حظها مرة بهالدنيا، وأنا الحمد لله قبلانة بقسمتي ونصيبي. لك يا حوبي، هذا مو غريب، هذا ابن عمك عرق عينك. ايه ولو، وإذا كان ابن عمي أصلاً أنا لا شفته ولا بعرفه، يعني سبره بسبره الغريب عندي. بس مأمون بيك جاها ووجاها وهو الكل بالكل بالحارة. ايه شو عليه؟ الله يسعده ويهنيه ويبعث له اللي أحسن مني. ايه بس هو شريكي إلك وبس، لو ما كان هيك ما كان حكى مع الشيخ عبد العليم. لك وينك؟ هي فرصة عمرك، فكري، اجيتك وانتي لساكي صبية، لا تضوعيها من ايدك.